اجيو معايا تشوفوا شنو لقينا في الدلاح. الدلاح فاكهة صيفية فيه بزاف الفوائد، ولكن في الاونة الاخيرة بدينا كنسمعوا بزاف الناس كيقولوا لقينا في الدلاح بزاف المشاكل، او كاين فيه شي تسمم، او كاين فيه بزاف المشاكل الصحية. ولكن هادشي كله معاشر الاحبة الكرام، اجيو معنا تشوفوا بعينيكم وتحكموا. شوفوا معنا هذه هي الدلاحه. الدلاحه دائما الا بغيتي تشري الدلاحه، اول حاجة تشري الدلاحه تشريها كبيرة، كل ما كانت الدلاحه كبيرة كل ما كانت افضل. وثانيا تراقب النباته ديالها، او كيف ما كنقولوا شنو كيقولوا لها النباته او شي حاجة ديك اللي كتنبت منها الدلاحه، يعني هذيك الفرع اللي تيكون في الجنب هذاك باش كتعرف الدلاحه واش قديمة او جديدة. اي فاكهة كتعرفها من هذيك، يعني الا كانت قديمة راه كتشوفها لاويه. وهذا كيف ما كتشوفوا الدلاحه كل ما كانت كبيرة كتفتح الدلاحه، غير كتنزل الموس وهي كطرطق بوحدها، تما كتعرف الدلاحه. كيف ما كتشوفوا هذه احسن دلاحه، هذا الدلاح الصيفي ما فيه حتى شي حاجة قبيحة، لان هذاك الشيء كامل اشاعات. والدلاحه كيف ما كتقولوا خلق الله سبحانه وتعالى، وربي عطانا هذا الرزق باش كناكلوا هاد الثمرات، وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى. شوفوا كيفاش خرجت الدلاحه. الدلاح الصيفي دائما كلوه في الوقت ديالو، يعني كلوه في شهر 7، اما في شهر 4 و5 وهذاك بعدو من الدلاح، لانه باقي ما تيكونش صالح للاكل. كيف ما كتشوفوا معنا الدلاحه دابا فتحناها، غير حطيتي الموس كتطرطق بوحدها. كيف ما كتشوفوا معنا الدلاح دائما خصو يكون ماشي احمر بزاف، خصو يكون غوزي، وثانيا يكون مرمل، ماشي داك الدلاح اللي كيطلق الماء بزاف. كيف ما كتشوفوا دابا غير الكاميرا اللي كتبينو ابيض، اما هو راه في الاصل راه غوزي. كيكون هذاك الشيء الكحال تيكون قليل، ما تيكونش كثير. البذور تيكونوا فيها قلال، ما خصهمش يكونوا كثار بزاف، تكون مرمله بحال هكا، يكون داكشي الابيض حتى هو قليل، ما يكونش كثير، باش كتعرف الدلاحه طايبه. صراحة ما شهيتكم في الدلاح، صراحة شهر 7 و8 كلوا الدلاح بالصحة والراحة، ولكن 5 و6 ما تاكلوش الدلاح. كيف ما كتشوفوا معايا الدلاحه كطرطق بوحدها، شوفوا معايا، اللهم بارك. الله يبارك لنا في خيرات البلاد، ربي اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات. دعاء سيدنا إبراهيم على السعودية أو مكة المكرمة. صلوا على الحبيب المصطفى، صلوا على من ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. ما شاء الله، أذكر الله، لا إله إلا الله. إذا كنت مسلم اشترك في قناتنا الدينية كي تستمر، وكي نعرف كم من المسلمين يتابعوننا، وشكرا. شوفوا خيرات البلاد ما شاء الله، اللهم بارك.